شفتين بدر؟ ايه ابو عصام. قصة طلاقك من اخونا ابو بدر طلعت بالاصل باطلة بالشرع، يعني هذا الحكي حكي شرع، الله وكيلك، لا حكينا ولا حكي حدا، حكي الشرع. انا هلا كنت عند الشيخ عبد العليم ذات نفسه، هو من عنده قضاها وفتاها ونهاها. وجوازتك من ابو عصام طلعت باطلة، سمعانة؟ ايه ايه سمعانة سمعانة. ايه شو؟ لك إيه شو شو؟ شو ساوي هلا؟ شو تساوي؟ اختي ام بدر الله يرضى عليكي، اللي بتساويه هلا بتضبي بقشتك وبتجازي حالك، الله يرضى عليكي. اتكلي على الله، بترجعي لبيتك ومطرحك لعند جوزك ومثل العادة وخلصنا. ايه وانتي؟ شو انا؟ ما طلقتها. لك يا بدر، طلاقك مو شرعي وجوازتي كمان مو شرعية، بس مع هيك حاضر. اختي ام بدر. نعم. انت طالق. يا اسمعوا على هالسمعة، اسمعوا، شلون يعني طالق؟ شو نسيان انه العصمة بايدي؟ اشهد ان لا اله الا الله، لك طلقيني يستر على عرضك. ما بيجوز شرعا، ما عملت لي شيء لطلقك. لك انا شرع، شرع العصفورية اللي جوزك، طلقي بقى. شايفة لك امي تبهدلنا باخر عمرنا، لك ما اجدب منها الا هو. يلا يلا ماشي، روح. انت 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 طالق. انا؟ على عيونك، لك مو انت، مو انت، هو. يلا يلا. عجبك؟ اطلع فيني انت لساتك على عصمتي. اهلين ابو بدر. اهلين فوزي. لك هيك هيك سويت فينا وشرشحتنا. اصلا انا كبرت القصة مشان هيك كلمة الطلاق ما تصير على الطالع والنازل على لسانك. امرك. بقيت ايدك ابن عمي. ايه امرك امرك. بوس التوبة. ايه توبه. يلا عمتي. دقيقة، في كلمتين بدي احكيهم، اذا ما حكيت بغص فيهم. لك عندي على البيت بنحكيهم بالبيت. مو الك. تفضلي يا اختي، تفضلي تفضلي احكي. اخي ابو عصام، انا بس بدي اقول لك كلمتين. الله يخلي لك لسانك الهي، ما شاء الله حولك وحواليك. وبدي اقول لك الله يستر على بناتك مثل ما سترت علي. صلي على النبي، الله يرضى عليك يا اختي. شو هالحكي هذا؟ حال من بعضه وانت من عظم الرقبة والله، كنا ولسانا ورح نضل، اعوذ بالله. وانت تاج راسنا، تاج راس الحارة كلياتها والله. الله يخليك يا. بس زكاتك يعني، بس بدي احكي هيك كلمتين مع اختي ام عصام. انا ما بدي احكي معك، بس خلصيني منك فوزيه. معلش اختي الله يرضى عليكي، معلش انا مو وقتها، اجلي الله يرضى عليك اجلي. اجلي يا فوزيه اجلي، انا طلع لي ورثه واستاجرت لك عنطور، يلا كفي يلا. خذ لي طريق. يلا يلا. اودعناكم اخي ابو عصام. الله معك، الله يكون معك، مع السلامة.